السلام عليكم، تحياتي لكم جميعا. في الآونة الأخيرة كثر بزاف القيل والقال على مسألة السرقة والجزائريين يعني في أوروبا وهذا، لكن حنا نبغوا نسمعوا الحقيقة من الجزائريين أنفسهم. سمعوا معايا هذا الفيديو هذا وغادي نزيدوا نحلوه بالتفصيل. اقسم بالله السلام ما نحكي لكش. هذيك ماشي سرقه، انت ما سرقتش، انت ديت. انا خويا رجعت دراهمي. ما سرقتش ويقول لك سرقت، نقول ما سرقتش. لا لا، دا هو دا، ما سرقش قدر، دا حاجة ديتها وحاجه سرقتها ماشي كيف كيف، ماشي سرقه. سفيان، عندي واحد sortie دابا تاع الموفامبيك سوس، اقسم بالله غير تخرج من la douche بلا ما تنشف، لبسو directement وين نشفك، qualité ما نحكيلكش. séchoir naturel. اي هذه هي عندنا في الجزائر اخوتي، donc هذه هي العقلية. هي كي تبان لك هذه هي la solution فارس؟ ماشي هي la solution، خاطر الا ما سرقتوش انا يسرقوا واحد اخر. سما ضرب ضربتك. bravo bravo. زيد كان انا راح نقول لك واحد الحاجة، شفت هذوك الكيسان تاع الزجاج اللي يحطوا في la douche؟ صحيت، وما تسرقوش انت يسرقوا واحد اخر يديه جزائري. كمال، شفت هذوك الكيسان اللي يحطوا في la douche تاع الزجاج؟ واه. اقسم بالله ما يتكسروا واخو، تحطهم ترميهم la dalle de sol تتكسروا وما يتكسروش. بورسلان يا بابا. مهبول انت. الناس صاحبي، الناس داين عليك نظره شابه عليك، الناس قاعد داين عليك. لا، هذه c'est la vérité، انا ما نزوقش اخويا، c'est la vérité. قاعد يديروا هكذا يا عبد القادر، ماشي انا، الناس كامل يديروا هكذا. انا نقول لك انا علاش ما نكريش داري؟ عندنا الدار في تيكزات، اقسم بالله غير مغلوقه. كاينين جماعة تاعنا في تيك توك جاو لعندي en famille وراحوا لتما وخليتها لهم. ناس معنا في التيك توك عطيتها لهم خاطر نعرفهم، فاميليا، يروح لتما يدخل يخرج. mais هكذا واحد ما نعرفوش يعيط لي يقول لي خويا الا تكريلي ولا ما نكريلكش، خاطر على بالي السيد كي يجي رايح يسرقني، كي يجي رايح يدير rideau، يدي يعطيك، يدي la plaque، يدي لك ال micro-ondes، يدي لك ال cafetière كيما قال لك la batterie. donc انا على بالي باللي هذه العفسة موجودة عادي. donc c'est pour ça اللي هذه هي، هذا هي العقلية. وانا خويا ما ديتش في بلادي، ديت في بلاد الناس. وانت جبتها الفائدة تاعك باش تزيد في الاقتصاد الوطني، اذا لك اجر. شوف الناس كيفاش تخمم، زعما انت نقصت من الاقتصاد بلدك في خاطر البلاد تاعك. برافو فارس. هكا الناس لازم تخمم. 750 سنة. قلت لنا ال rideau. لا عبد القادر اصبر، نقول لك عبد القادر، روح نقول لك واحد العفسة ماكش عارفها، اصبر. على بالك بلي عبد القادر هم يقولوا لهم، هم كاينين هنايا، يقول لك يا تجي نديك vacances لتونس 8 ايام، تاكل تشرب وبيت في l'hôtel، وكي تعاود تولي نعطيك مليون باطل تروح معاه. ما على بالكش هذه عبد القادر؟ 750. باش هو يدي هذوك 750. السلام عليكم خالتي. كارثة هذه. Après c'est vrai. شوف عبد القادر، شوف اسمع مليح. سلام حسن، اسمع مليح، نعطيك واحد المعادلة بسيطة. تروح تحط 12 مليون في la banque، يعطوك l'attestation تاع 750 اورو. اسمع مليحة، 750 تبدلهم بواحد l'équivalent تاع 21 مليون. تنحي 12 مليون تاعك، شحال يبقاو لك؟ 9 ملايين. يبقاو لك 11 مليون، يبقى 9 ملايين، 9 ملايين، 9 ملايين. ال voyage organisé لتونس راهو ب 24 25، صافي شحال يبقاو لك؟ 6 ملايين ونص. نقولوا تصرف 2 ملايين، 3 ملايين، شحال يبقاو لك؟ يبقاو لك 3 ملايين. صافي تروح تجوز vacances في تونس وتعاود تولي 8 ايام وترجع معك 3 ملايين، 4 ملايين. وتنافيكي خمس ريدوات، ست ريدوات تبيعها معنا. وتنافيكي كيما قال لك الاخر، تنافيكي سرابات، ريدوات. السلام عليكم. المشكلة هذاك تيك توك حنا كاع متفاهمين بلي 750 اورو هذه كاع ما تبقاش. اذا هنايا الفيديو فيه اربعة ديال les points غادي نتكلم عليهم. اولا هذا فارس يعني اعترف بنفسه في live بانه سارق حوايج ديال فندق موفامبيك، يعني اللبسه او ال peignoir هذا اللي راه ينشف naturel. وهنا نطالب سلسلة فنادق انه تابعوا شخصيا. المسالة الثانية، تكلم هو كجزائري بانه عنده دار وما يكريهاش، parce que la plupart des Algériens اللي ما يعرفهمش كي تم غادي رايح من بعد ما يسالي الوقت اللي اتفقوا عليه يدي كاع اللي لقاها في الطريق يطرقها، يديها ليه كاع. والحاجة تكلموا على 750 اورو، قال لي انا نقول لك حاجة ما فراسكش، في حين انا دي دوينا عليها احنا 3 شهور هذه قبل، يعني وكالة الاسفار. يعني تقول لك رواح ما تخلص والو، غادي نديك سيمانه في تونس واكل شارب ونزيدك مليون ولا زوج، في حين انه تبقى ليه هذيك la différence ديال منحه البطاله. OK، وقال ليه تمشي لتونس تفوت سيمانه، تجي معاك 3 ملاين وتنافيغي، سرابت، ريدوات، لافابو، اي حاجة جيبها معاك وتم جاي رايح. وهنا يعترفون ضمنيا بهذه الامور هذه. وختمها الكيدار، قال لي انا هاد 750 هذه ما لازمهاش تبقى. يعني يا سي كادر نتاع هاد الدولة هذه ردوها قربي، قالها جيب قربي هكا، جيبوا ليهم القرد صافي وخليهم هنايا. وين يروح هو؟ تونس تحتاج 750 اورو ويدي معاك فيها النص وما راكش طايق انت يعني تخليها ليه كمواطن يروح بها على برا. هذا فوقاش غادي يمشي مثلا المالديف ولا سيشيل ولا غيمشي الباهاماس ولا جزر الكرايب ولا يمشي الميريكان؟ واش دير ليه 750 اورو يا المرخسه يا قش بخته يا واش دير ليه؟ يعني انتم علاش غادي ديروا لايفات وتهضروا على السرقة وما السرقه؟ هاهم les Algériens يعترفوا لكم كاع باللي كاين. هاي كاش ما شي حاجة نزيدوها اكثر من هذا الشيء؟ هذه راه النخبة تاع الجزائر اعترفت بكل شيء. ولا ما تجيونا في الاخر تقول لك رانا كنا غير نزعقوا ونضحكوا مع بعضنا وكذا، وتخرجوا لينا ثاني صحاب وتبريره. تهلاو.